اللهم نور قلوبنا. ريمارين بارك الله فيك، انت حسنت مليح. ايش 5 مينوت مهمه الطاس الهانت كيري بارك الله فيك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها راض عنها دخلت الجنة. يقال النبي صلى الله عليه وسلم ثمغات مرات موت يرضى سواريز النس أتدفغ الجنة. الرضا ماريز ليس الجنة ما يمي، لأن ماريز يخدم غاث النس ويزداد الشات سوغة ياضة قنت تقضي هداد وها طارب طار والنس وشمرق دي الطاعة ماريز النس يرضى سواريز النس أتدفغ الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة 5 وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها يوم القيامة: ادخلي الجنة من حيث باب شئت. تحسى إما ينو مليح، تحسى تمسرم. يقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثم غات مرض الزوج أتزج أتزوم أتحدى الشعر في النص أطاعي وايز النص شحال؟ 4 أتزج أتزوم أتحدى الشعر في النص أطاعي وايز النص. يوم القيامة أخذ دراغان أسنين يقام الجنة غاس 8 نطورة 8: باب الصلاة، باب الصدقة، باب الجهاد، باب الوالدين، باب السلام، باب الفتح، باب التوبة، باب محمد. 8 نطورة أسنين 8 يستخسرش من غادك 4. ولكن انت مغارين فنشاط الزجة أتزوم أتحديق الشعر فينو أخافي حكم محمدي ناي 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 جنوب بوبا لو سيم تتميلايد وزما غيش كنشت ما يميت الناس ما راضي مغارين حكمت خيا يازن لا خصها مسرمت تحس مليحه يمين خصها مسرمت تيري تمسرمت اتمنع دي الدين لان ثم غادي الاسلام يوشاس القيمه. رب العالمين جل في علاه يسكن غد القران يلقى الصوات كمر الصوات انتم غارين. سوره النساء الصوره انتم غارين ويوشين 8 دم الزواروخ الاسلام طمغه خديجه رضي الله عنها وارضاها ويموت دم الزواروخ اخ الاسلام طمغه سميه وبارك الله فيك انت زوختي مغارين دي هولندا دي بلجيك مانيما اتمنع الدين ويسقبوا قيدو هولندا قرمين خسر لا ويتتوش انت مسرمت ويتتوشا الشمقه انت مسرمت من علي الدين النم من علي الحجاب النم هذاك تديني غير قصه الحجاب باش شنيش ان شاء الله مروات تقبل الحجاب اتبدا تكفو نارا اتكتاش مبوش اتك الحجاب النص ايش الحنجات غا 7 سنين ذي سود افريكا تروح غا مدرسه تلقى الحجاب. الناس المعلمه طارومش الناس الحجاب ذلك ممنوع الحجاب ديال القسم. الناس انت تلقى الحجاب لا الناس تي والشمالات عقبت الحجاب اخا مزره تعرفوا حبات الدات الناس يماس قال المعلمات يمنوع فناره ممنوع الحجاب. الناس يماس الناس يتجيبوا مي غتقدر الراي ما المعلمه ما يونيش مدي خلقن وش ميفسني وش ميضاني وش متيطاوين وش مرعقر يا زقانغ وش غماني وش الماكله وش نختاي وش نختا الناس كلشي منين الله ينمق الحجاب ما تقدر الراي الله ني غير المعلمه الناس تقدر الراي الله وش الناس توح غار مدرسه توز غار قيس مثقيم توز غاس المعلمات الناس كاع الناس نظام الحجاب لا تحنجات طن زياد غاس 7 سنين سمينا استنى الناس مي غار ما يشم ما ينتا الناس المعلمه ما نسوى نتا ما نسوى ناس الله ولدي وشي يفسني وشي يضان تواريخ تسريغ السوارو وشي الماكله وشي يماني وشي تحصل ذا يستقمو تلقى تليفون غايماس الناس اللي يهديك قيد تجي مثلنا يشني وارن عماس ما سريختن الناس مين مثلنا الناس قاتلنا يا ربي وشي انت تغا 7 سنين تسلم انايا الناس وازماش نسفهم غادي تليفون واحد غاري غادي دات اتفهمت توز غاس غادي دات تسلمني في الشين يمسلمت كاش الماكله الاكرام باستيليس ارمي الشات سواق السوارس ديال الدين الاسلام الاسلام قد يصرح ذا يشري هنا تويت الايه القران الحديث وصلني في زيت دات النيق ارمي هنا واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. احنا جات غا 7 سنين المعلمه نسلو في الاسلام ان شئت فبارك الله فيك انتم مغارين كنت حفظات بالعالمين خصنا غنبدا ونستمر مي غنمثايمين يمكن نهار يمكن تمشى ويسلم ايش ندي السعوديه ذي نهار مورا حسنت مليح ذي نهار مورا
يا انت ساروض انت مع مسيدي بيلون بلانشان تشواف تحدث في غاصله تسرني الاذان دي برا الله اكبر الله اكبر الناس نتسريت اريد ان اصلي الزج لن تستمغاريني ومن بعد اردو حدا خمي غتعك غوايز نمسفون مغادر ان شاء الله غفور رحيم الناس نلا ربي وماري الزج غير الوقت تروح تسمح دي صلاه تسمح قماس تسمح دي فاميليا تسمح دي كلشي تو حتى حط الزج تعود طاخس ماني جا تسريت او يديو تسريت ماني جا تسريت ارمي خاص غياس مطوات وفين تموت ما مشتو غتزجر وفين تموت خصو جود ما مشتو غتزجر اتذكر يوم القيامه ما مش تموت وني نموت نخشى نحاجت من تغيتا من مات سكران يبعث سكران ويلقى الله وهو عليه غضبان وني غيمثني تشا هذيك يوم القيامه يتشا وني غيمثني تغنج هذيك يوم القيامه يتغنج وني غيمثني ندير حج هذيك يوم القيامه يقال لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك وني غيمثل ندير الجهاد هذيك كان ماشي يموت خصنا سفوس هذه يسيتو فوس النغني هذه الويد غير كان يوم القيامه واش تجي في النس ديك فاسن اذا من تودو من دي زكواغان الريح الميسك يخدم ما مش غتمثلش فبارك الله فيك انت مغارين كنت حفظ رب العالمين اسحار رب العالمين تاروان كنت يخصك ان انت تمنع في الدين اطارب بنت تاروان كنت خدي لان غارياز نشقي دي بار تلقى الدعوه خدمه ويغياب بنت تاوينو ويغياب بني السير تمغاثينو نتقابل الصلاه نتقابل التليفون تحس انت مليح هذه مغاري التليفون اللي راس غايتجيب اللي غتجي 10 سنين 10 سنين 14 15 خصها تسن التليفون من دايز ايفون اللي صغير ايفون 6 نغد 5 نغد 4 نغد كالاكسي نغد سامسونج من دايس مره بروغرامات ندير تليفون مره من دايس واتساب من دايس تانجو من دايس فايبر من دايس كلشي ماني خصها تسند ويك تساوى ويك تهرد لان تصل المشاكل اللي غارم مش ماني يا زريق تيحن جيرينا 14 15 سنه واسنت تقنت فوتو تنسنت فيديو تنسنت نطانت انستغرام ولا ماشي سقانه تصل بروغرامات ايديني يخصنا نغتي مغارين اضاب بنت يسيتسنت اضاب بنت يسيتسنت الحجاب خوار الدزيره الصلاه باش تروان غاديين محفوظين والا ما بقى نغدي الخطر ميدوم تقاغموش كتعيش طاسي السنغ من المشاكل غايبدا سمانايا شدقن تليفونات انترنت وتجي تحط عزم ويفي عاودي هدات غتولي تصمد دي برا واخا الزر الله يوفقنا ان شاء الله. كذلك يا رياز بارك الله فيكم ان نعيش السنه. استقسن عائشه ام المؤمنين ان ناس مين تلقى الرسول دي تدا الناس يكونوا في مهنه اهله. الرسول عليه الصلاه والسلام يتعاون تمغاري الناس يتخيل سوفوس الناس يفر ويتعاون تمغار الناس ديال الناس. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 وذا ينغني والو نشير من الناس نقاي مزيغ ونتعاون تمغار نقارت الشيء من الجنوب غيور نحكم خاص تمغار نشوا الشيخ شا ني غير راح نغار قهوه ني راكو في شوب ني غار البار سامح فيا غادي يقيم ديال القهوه زي 25 ارواح تنجير تيتي راي باتشي قراح باللحخاص قراح نغاس في تشا ارشو ارا واحد ويشيا من الجنوة ويشيا غيوري كمال هوني وني غيسمح ندير مغاض نستار ونس نشغام دي السوارن كلشي تنخدي هدا إني الشيخ الصحاني رمي تخسديني تعيش خسونا تقغمامي تقغاتي فارض بتسياقه مسحق بامبرسي مية يمكن شي اشيني وقا خدمك واخا خدمت ولا خدمه وحغات الدات عاون تمغات مش مين دايس وهذا يسوال قا تمغات ندير غاك الدات واتوسي غاك غات الدات ارمي تقيد الزوجيه ارمي النبي بسم الله الرحمن الرحيم غا الزوجيه من دايس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على سنه الله وعلى كتاب الله وعلى سنه رسول الله تزوج فلان كذا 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 تمغات نبغي واش توسي غادا تاخذ وانت خدمت نمشي لا خصني تهيل لي هذه القدرخه قاثني غاس باباس غاس فاميليا نستو غتكنا سامو خوقت غاك لي تدات ما يميدو نبقى غمو والله يا قوم نهار قيت تما التليفون سترو يتشتي توايز الناس يتمن غاكيس واني تدعي يسوا استصاص الماكله خميسه يقجب خاص كلشي واني تداري يسوا وانيتا يقجب كلشي الماكله خماس لا اقسى غاري يا زار بالعالمين ان نغير الرجال زيد قوامون على النساء قواجي وشاش تحكم ارمش قان محمدي لا وشاش تحكم ذي وتبدي خفنش تاك غدا دات ودو في ذبول الماكله وصغيوش هم رجال الماكله سرع قرغاش
تراك واحد غدا دات مروا في قول مكلاس بدا قد واحد يسلم تتخطى كسر الجوع المشاكل لا تغوي فبارك الله فيكم باش ديري نقول المشاكل مش حالي ولا نطلق نبرا حساب من خوال إما الخمغات نسخيش مو ورده مزيان السمغات تطلق يحنجان كينا مو ثمغات كيا مو شحال غنغض الطلاق ذي هولندا ذي بلجيك ما يمي هذه ما تعيش بوخدي ثمغات مرض كيك ذي هدا سقا شقي من عام سيدي انت تبدا تمنق شكون هذا يتيوي النيغاش هنا زعما سي تعوض نهار هذا يتقالوا لاتست اي لاف يو هيك هافانيا شو تيم شلي باديش سامحي ما سي تعوض والله جربهم تبغى تبي غاسيني ذا مصم صافي ولكن مرض كيش انت تشتيني واش كستيني ذا ولا صافي خويا تدش البوليسيه هي تصدي برا هي مرة تسقاري تغزير خارج قصه دو مصري كيش يدير واه هاتي دينا غير سقايل ايش هو مصري نيخ كيس دي تاكسي نقوا هذا يسيو كاس تليفون تمغاخمش او دي مصريين كتا دي مغربيين حكمت من غير كيس دي تليفون تشري غاس قراسي انت فين انا عايزك الان حتجيني الان قارس غادي تسترخو هي قارس راجع قاصي ودغواس قارس لا صداري تعقب غاري تغويت طوبو بنت قمو كي غاسنش يمسري ماسك السيور دكاسا كي غاسمو يقرب تليفون لا في ايه يا شيخ نغاس نغاس إنس يا حبيبتي يا عيوني يا عسل انا جاي لك نغاس إنس زين الحب بنقر خذ غياس إنس يا حبيبتي يا عسل يا عيوني ادس برخو ناس طيب يا طيب خلاص الناس واخذوني انت ماشي راجل قرط راجل قرطه يجي انت يا شيخ نغاس في ايه اني سحرتها ولا ايه اني ما سحرتني اني غسل اني غسيم غارينا منيجيت ثم نغدا كيسه كاتغويت كذا سقار اني قطر تشعس ناس تقول ميمرشو عما اسمني غاس يا حبيبتي النبي تعلمها تغوي تراغ عائشه يقارس يا حميره سمي قال يا حميره او سبحان النبي نغتو غيتراغ خمغات مسي قارس يا عائش انشين اموينت بالله عليكم يكني وسقسي جاوب معايا سقسي خنديت مزيده عما كاش انتم غادي مزيده تغادي انت مغاثيرو الناس انت مغارينو مره الناس انت مني قاماني شان ملا انت شنيشان مره في مغاري هم مش قميش تسلوش الماكله ماكله قهوه الماكله يسوم كذا شو ما عطني ناس دايكو عافاك بارك الله فيك ولا ديش ما يبقى بارك الله فيك ننوم مني اللحم هذا تسعس الماكله كل شيء موجود تشد طيب كايرو عيني بارك الله فيك جزاك الله خير النبي نغيشو معايا والفغادات الناس ما ديرش الماكله الناس والو مين يلقى الناس اني صائم الزنبه ينشي مويتك خاصه وقت هارد غطاسك الشباب اني مرشن الجديد تري غاس خمين يستنتح نجاتهم تصبح لا لاباس كذا خمي كيس غادي يريد يهدات وحدات اقصد كيري الصفات الصبا الاداب تجي تطيح على الوالدين الناس شحال يوذان يمنع ثمغات باش تطيح على الوالدين ما يمي فاغون 20 سنه انت تعيش كباباس ديماس نهار توزد غاك تقادس لا شي تطيح كلها هذا صغيرين صافي اش جيت وها سيمانه خمي غا صغيرين اثنين تعاونوا ثلاثه اسقان صافي يجوا ماضي شهر نكون عيد نيت هانيك الدعاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اكرم من أكرمنا اللهم اسق من ساقانا اللهم اطعم من أطعمنا اللهم بارك في رزقهم يا رب العالمين اللهم بارك في هذا الزواج اللهم بارك لهما اللهم بارك عليهما اللهم اجمع بينهما في خير اللهم ارزقهم ذرية صالحة اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وأهلك الظالمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم وحد صفوفهم اللهم اجمع شملهم يا رب العالمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصرهم في فلسطين اللهم انصرهم في فلسطين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم احفظ شبابنا اللهم احفظ شبابنا
اللهم استر بناتنا، اللهم احفظ نساءنا، اللهم استر بناتنا، اللهم ربي لنا أولادنا، اللهم ربي لنا أولادنا، اللهم ربي لنا أولادنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أهلك الظالمين في كل مكان، اللهم أهلك الظالمين في كل مكان، اللهم أهلك الظالمين في كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم. سامحت إن شاء الله غلط نغشو مور وعدهم يعجب شان شعب ونغي قنورا قضي دي عاد ولكن زيش شهرين 3 شهور عارف النمرو ينو يلا 0032 زاوية ونغي قنورا هذه السكران يلا نغم طارق ابن علي في انترنت وضم دين ذا كل شيء 0032 4 8 4 7 6 8 4 5 0